Well، ال plan تيقول عندنا Hacktoberfest اللي اليوم الناس اللي ما عارفينش الموضوع ديال Hacktoberfest، en principe كل شهر اللي هو في اكتوبر كيكون واحد الحدث اللي سميتو Hacktoberfest. نسيت شكون كينظمو بالضبط، واش DigitalOcean واش هي اللي كتنظمو ديما ولا لا، ولا dev.to. الهدف ديالهم هو انهم يشجعوا الناس اللي يلاه بادين بحالي وبحال، المهم en fait الناس اللي يلاه بادين في ال open source et cetera، باش انهم يديروا their first contribution بحال داكشي اللي كان كيدوي عليه فيصل. يعني انت كيجمعوكم مثلا، تقدر دير بحال داك الهاكاطون الصغير اللي كندوي عليه باش ان بنادم يدير first contribution في شي projet open source، ولكن هذا ما خاصش بشي projet بالضبط، ولكن je crois ال community ديال GitHub كلها كتكون مشاركة وكتعاون الناس ديال first contributor انهم يديروا ال contribution. درنا واحد الحلقة العام اللي فات بحال هاد الوقيته على Hacktoberfest، ودوينا على بزاف ديال الحوايج، على كيفاش غادي تستافد، كيفاش غادي دوز، et cetera et cetera et cetera. ولكن ما فيها باس، je crois معنا الياس حتى هو شارك في العام اللي فات et cetera. الياس، السؤال اللي نقدر نسول هنايا هو علاش مثلا واحد يلاه بادي جديد، علاش بالنسبة لك هاد Hacktoberfest هي فرصة باش انه يتعلم حوايج جداد؟ هو صراحة شاركت فيه كل عام من غير العام اللي فات. وهو صراحة فهمتي فاش بديت صراحة انا نخدم هذيك الساعات في 2017، المهم j'étais passionné par la tech en général، mais كان ديما كتخلعني، فهمتي، فاش بديت في le monde ديال Java، بديت في Spring، فهمتي، داكشي كتخلع، كتشوف ان واحد l'annotation كتقول اش هو هادشي، فهمتي، كتعرف كيفاش سميتو، ما كتعرفش كيفاش داكشي خدام. و ال contribution des projets open source هي من بين الحوايج اللي كتحيد كتكاسي ديك الخلعه، هو انه كتقول فهمتي راه كاع الكود اللي خدمتي اللي كتخدم به راه ما فيش des concepts اللي هما très compliqués، فهمتي، راه الكود راه فهمتي c'est des instructions ديال let var، فهمتي، des for loops، وفهمتي راه كيكون هو هذاك، كيكونوا des fondations اللي تيتبنى عليهم كود اللي هو plus compliqué. وغاديين فاش كتمشي على ذكر هذا، اسمح لي الياس، على ذكر هذه القضية هذه، واحد القصه، المهم ماشي حزينة ولكن قصه في شكل. هو normalement في ال front-end، راك تكون عارف ال front-end، React et cetera، واحد le moment donné كان Redux ما هو ال librairie phare بالنسبة لل manager ديال ال site et cetera. كنا je crois هذه شي 3 سنين ولا شحال كنا كنديروا des formations مع DevC et cetera، des tours et cetera، وكنشرحوا React و Redux et cetera. غريب في الامر ان هذا Redux ما كتبغيش تدخل بنادم لدماغه، فيها بزاف ديال ال boilerplate action، كتعيط على reducer كذا، vraiment صعيب باش انا بنادم يفهمها. واحد النهار درت هاد l'approche ديال انه مثلا هاد Redux اللي كتخلعنا، غادي نشوفوا ال projet open source شنو فيه. ما فيه والو، فيه ثلاثة د les files، الا دوزتيهم تبدا تقراهم تيبان لك fonction كتعيط على fonction. ولكن بنادم عنده داك ال barrière ديال انه open source شي حاجة librairie كبيره، il y a de magie derrière. ولكن الا دخلتي كتشوف غير ال fichier ديالك، هاد ال fonction كتعيط هاد ال fonction، يعني انت تقدر développer هذيك القضيه، زعما ماشي الخيال العلمي. هاد القضية تكون involved في ال open source كتعاونك باش انك تحيد هذاك ال barrière اصلا. لا exactly، لا exactly، فهمتي، فاش سميتو ولا l'avantage ديال Hacktoberfest هو انه فهمتي كيعطيوك فين تبدا. donc لاي واحد اللي باغي يبدا ي contribuer كتلقى فهمتي تقدر تفلتري في ال GitHub، دير good first issue، كيكونوا فهمتي des issues sur des trucs اللي هما كتكونوا مثلا très très simples، فهمتي، اللي كيعطيك le fait انك فهمتي مثلا شي librairie مثلا بغاو يزيدوا واحد البارامتر ديال مثلا كدير واحد l'appel، واحد سميتو واحد c'est un appel HTTP، بغاو مثلا يزيدوا واحد duration اللي à partir واحد timeout، كيقول لك مثلا كيديكريو لك ال issue انه فهمتي بغينا نزيدو ال timeout في هاد ال librairie، وها كيفاش شنو هما les tests اللي خاصهم يدوزو باش سميتو. كيكون libellé ديال ال issue good first issue ديما، فهمتي، ومن تما تقدر تبدا. donc كتاخد good first issue، كتاسايني راسك لذاك ال issue، كتكومونتي ان فهمتي شنو بغيت ندير comme approche سميتو. هاد القضية فهمتي مزيانه pour l'expérience، حيت كتعلمك كيفاش انك فهمتي كيفاش نتايا التعامل مع ناس اخرين، surtout في la partie ديال ال code reviews فاش كتكري pull request، حيت. فهمتي coding is not، فهمتي راه ماشي it's not a bible، فهمتي راه كل واحد كتكون عنده واحد la façon باش انه يدير les choses، فهمتي يدير les choses، فهمتي. donc واخا تكون la façon correcte، mais فهمتي كل واحد كيعرف كيفاش يدير، فهمتي. وهنايا فهمتي كتجي ديك la partie ديال ال reviews، انه فهمتي فاش كيجي شي واحد اللي عنده plus d'expérience كي review ال PR ديالك، كتلقى فهمتي كيعطيك des commentaires اللي فهمتي اللي يقدروا ينفعوك من بعد. كيقول لك مثلا هذه القضية هذه علاش استعملتي مثلا، فهمتي بحال دابا مثلا شحال هذه فاش بحال بديت هذه باقي عاقل عليها، وانني فهمتي درت واحد ال for each ديال JavaScript، درتها async، ولكن ما تسنيتش، ما درتش ال await في ال top level ديال قبل ال for each، وفهمتي فصيفط داك الكود، وفهمتي طاك قال لك فهمتي que راه خاصك دير هنا واحد داك top level await قبل ال for each باش تسنى ال résultat. ماشي بالضروره، واخا راك درتي déclarer تي ال callback as an async ودرتي ال await في الوسط، راه ماشي بالضرورة انه غادي يكون بحال هكا. وهادو شي حوايج اللي فهمتي كتعلمهم. يعني غالبا كتستافدوا، je crois. كنصح انا بعدا صحيا، كنصح كاع les étudiants اللي مازال ما كيعرفش شنو هو Git، شنو هو open source، هذه فرصة مناسبة كما كنقولوا. يعني je crois كاين واحد التقدير ديال انك تقدر تربح شي تيشيرت الا كملتي challenge، which is good. كاين واحد ال motivation بعدا. donc احسن حاجة هو ان الا ما عمرك جربتي دير open source ولا دير Git en général، donc هذه كتكون فرصة انك تتعلم كيفاش Git، علاش Git، كيفاش كنخدموا ب Git، كيفاش دير واحد ال pull request، تفهم اصلا غير les termes اللي كنقولوا في GeeksBlabla، حيت كنقولوا pull request مثلا، ولكن شنو هي pull request؟ ما يمكنش يشرحها لك الا ما درتيش pull request وعرفتي كيفاش كدير، زعما بكل صراحه. donc هذه فرصة كتكون مزيانه لاي واحد، خصوصا les débutants، حتى الناس اللي عندهم l'expérience وبغاو يدخلوا لهذا ال domaine ديال ال open source، كما قلنا vraiment تينفعك بزاف. الناس ديال Hugging Face ما كديروش نتوما؟ ما كنديرو شنو؟ Hacktoberfest، je crois كتكون في GitHub، ولكن واخا Hugging Face open source، ولكن ما عرفتش عليه الدار. بعدا Diffusers، هذاك Patrick Van Platen اللي هو ال main هذا كيدير Hacktoberfest في ال issues ديالو. Transformers maintainers ما عرفتش واش داروا هذاك العام، mais si كدوز بعدا Slack كتبان لي. كانت واحد عامين ترى واحد بحال قلتي شوية ديال الدراما في سميتو هو ان في تيشيرت exactly، هو انه بزاف ديال الناس فهمتي بداو كي créer يو des issues اللي هو وفهمتي كي participer يو غير باش ياخذوا تيشيرت سميتو. انا عاود لك القصة بالضبط شنو سير. دابا شنو وقع هو انه someone في China وقيله ولا في بنغلاديش لقى واحد القضية ودار واحد الفيديو في يوتيوب ديال how to win a free t-shirt. الفكرة شنو هي؟ هاد Hacktoberfest كتعطيك free t-shirt. قال لهم كتدخل ل GitHub، كت créer compte، كتمشي شي projet، كتزيد نقطه، كتزيد فاصله، كتدير PR، كدير واحدة اخرى، كدير خمسة ديال المرات هاد القضية هادي وكيجيك تيشيرت. وكان هذاك الفيديو تكب عليه شي مليون vues، وبنادم ولا تيدير بحال هكا. يعني كتلقى projet سميتو React مفتوحة فيه 1000 PR، بنادم زايد نقطه، نات واحد الروينه في شكل. وهاد القضية هادي صراحة فهمتي je pense كانت واش العام فات ولا عامين ما عقلتش. العام فهمتي كانت créer ات واحد شوية ديال الدراما اللي فهمتي كاين بزاف، حيت كاين بزاف ديال الناس، حيت كاين بزاف ديال الناس اللي فهمتي قال لك فهمتي اللي حيت DigitalOcean وقيلا هما اللي كي sponsoriser يو هاد ال event، وكانوا فهمتي بزاف ديال les grandes librairies اللي هما في ال maintain open source maintainers اللي blâmer او شوية DigitalOcean، قالوا لهم بعد صداع هادشي كامل جاي من عندك هنايا. و je pense مورا ما هذاك هذاك هكا اليوم ال système. C'est vrai، mais وقيلا ما عقلتش شنو داروا في نيت في ال même. ولكن راه واحد استمتعت وانا كنتفرج الفيديو ديالو. لا صراحة فهمتي كاين بنادم تيبغي hacker ال système بحال هكا، mais فهمتي بصراحة بالنسبة ليا فهمتي الا كان شي واحد غادي يدير فهمتي contribuer، انا بالنسبة ليا، حيت بالنسبة لي كنقول ديما غادي ن contribuer des projets open source، وفهمتي عندي شي واحد liste ديال les projets اللي كنبغي ن contribuer ليهم، mais ما كيتلقاش الوقت باش ت contribuer ليهم. بالنسبة لي انا Hacktoberfest فهمتي بحال قلتي كن forcer راسي que فهمتي ن contribuer في هاد Hacktoberfest، c'est l'occasion باش انك ت contribuer في un projet open source، donc فهمتي خاصك تلقى ليها الوقت كما. فهمتي كما كان كما كنقولوا. Exactly. Donc plus détails ندخلوا ل hacktoberfest.com الا بغيتي plus détails من عند الدراري المغاربة اللي peut-être more involved في ال open source، غادي تدخلوا غير لهاد الحلقة هذه اللي كانت العام اللي فات، سميناها Hacktoberfest and open source. كانت حلقة جميلة صراحة مع الشباب ديال ال community. It was wild. خصنا نعاودو تشيكو في هذيك الدراري، نجيبو امراء نسالو الرحيم.